اهلا وسهلا يا شباب. اليوم حابب اصوركم فيديو على السريع، احكي لكم شو الزلمه سوى في البيت. حط جميع اماكن ال LED لايتس في خشبه من الخشبات، هذول كانوا طايحات لتحت، فما كانش الحيط كلياته مستوي في نفس المستوى، فدخل كل اشي جوا فيكون كله في نفس المستوى. هون يحط كمان ضباب، تقريبا يحط 9 ضباب هون، حط ضباب في المطبخ كمان. الاسلاك كلياتها ممدده. الحمام ما بدأ فيه، ف لسه الحمام لازم يبدأ فيه، هيبدأ فيه يمكن الاسبوع هذا، هاي الغرفتين هذولا.